إذا اعتبرنا الحياة معادلة إلها طرفين، طرف يمين طرف يسار، بينهم علامة يساوي. عشان تكون معادلة لازم الطرف اليمين يساوي الطرف اليسار. إذا كان في متغير واحد أو أكثر من متغير، عشان نحلها لازم نلاقي قيمة المتغير اللي ممكن تكون سالبة أو موجبة أو حتى صفر. مهما كانت المتغيرات أو الظروف، عشان تستمر الحياة لازم كل الأطراف تتوازن. بس تعرفوا شو؟ الحياة مش زي الرياضيات، لأنه الحياة صعب تتوازن فيها الأطراف. عشان هيك الرياضيات هي المكان الوحيد اللي ممكن نعمل فيها الأشياء اللي مش ممكن نعملها في الحياة. إذا عندكم أي أسئلة اسألوني. باي تيتشر. طارق، وينك؟ هاني مروحة. ليش مش حاطة الإشارة على راسك؟ طارق أنا بالمدرسة وكلها بنات. طب يلا يلا خفيها، الجماعة ساعة وبوصلوا. اسمعي، جيبي لي معك باكيت دخان وانت جاي. ماشي، باي. أهلين. يا أهلا وسهلا. حلت البركة، أهلا وسهلا. بالمهلي ما يولي، حصل لنا الشرف أبو طارق، ابني المهندس خالد. ما شاء الله ما شاء الله. أهلين عمو، أهلين. يا هلا عمي، حياك الله، اهلا وسهلا. خالد بيشتغل بشركة مقاولات كبيرة بالسعودية. ما شاء الله ما شاء الله. بأي منطقة بالسعودية؟ بالرياض عمي، بالرياض. له 8 سنين. حكيت له ارجع اشتغل في شركتنا، انت واخوانك. رفض، بده يعتمد على حاله، مع اني بنيت له شقة في بنايتنا وفرشت له اياها افضل فرش. رغم ذلك اصر الا يدفع تكاليفها. ما شاء الله ما شاء الله. ما في أحسن من إنه الزلمة يعتمد على نفسه. اكيد عمي اكيد. وانت طارق عمي شو بتشتغل؟ لا طارق بعيد توجيهي، رسب 3 مرات، بلشان بقصص النت وهالحكي الفاضي. الله يوفقه وينجحه. الجماعة اللي دلونا عليكم، يعني عدم المؤاخذة، هي البنت كاينة متزوجة من قبل؟ تزوجت شهر، بس بعيدا عنكم طلع واحد ساقط وما حبينا نضل معه، فقلنا له مع السلامة. انتوا اللي طلبتوا الطلاق؟ تقريبا، كل شيء قسمه ونصيب. بلا مؤاخذة يا أم طارق، أنا بدي أسأل، هي أمل بعدها بنت؟ لا مش بنت والله. والله إنه كسر هالبنت، الله يكسره. كل يوم صلاتي بدعي عليه. تفضل. شكرا. تسلم. تفضلي. نور البيت، أهلا وسهلا. من محلك عزيزي، الله يخليك.
أم طارق، في مجال إنه يقعدوا اثنين مع بعض عشان يتعرفوا على بعض. ماشي، معلش. جماعة مبين عليهم محترمين، والشاب ما شاء الله عليه مرتب. بيشتغل ومعتمد على حاله. منيح منه اللي قبل ياخذ واحدة مطلقة. أنا لو مكانه بقبلش. ماما أمل، ليش ما بتاكلي؟ أحط لك إشي؟ اتركيها، شكلها ما عجبهاش الحكي اللي حكيت لها إياه، أو يمكن الشاب مش عاجبها. انت لو تخلص احسن لك. ما بكفي خزيتنا قدام الناس. واحد فاشل. اسمعي، لو اتصلوا الناس قولي لهم اهلا وسهلا. حبيبتي، حبيبي، كيف حالك اليوم؟ والله قاعدة بغرفتي وبعد شوي لازم أقوم أعمل جلي وغسيل وأساعد ماما بترتيب البيت. تعرف إنه هاي الآيس كريم هي عبارة عن معادلة رياضيات معقدة مش أكتر، بس كتير زاكية. حبيبي، بدي أشوفك في العالم الفعلي. إحنا في العالم الفعلي. يلا كل، بلاش نتأخر على عرس عماد وسارة. غريب نحضر عرس هون. تعرف شو هم في الواقع؟ هو مريض سرطان، هي مقعدة. لا تستغرب كثير، واضح انه العالم اللي برا بطل يناسب كثير ناس.
بصحة العالم اللي برا. أمل. أمل. شو في؟ أم المهندس خالد اتصلت، بدهم يجوا اليوم. أبوكي حكى لهم أهلا وسهلا. يعني خلاص؟ والله يا ماما هو طالع بإيدي إشي. أم طارق، وينك يا أم طارق؟ أمل، آه. بدي أحكي لك إنه أنا مثل ما بحبك هون بحبك برا وبحبك بكل مكان. أنا كمان بحبك قيس. أنا ما بعني لي ولا إشي برا، خلينا نعيش حياتنا هون. شايف يا صاحبي، عرفت ليش رنيت لك وجبتك من نص الليل؟ عشان تشوف اللي أنا قاعد بشوفه. على العموم أنا بدي أعتذر منكم، والله يستر عليكم وعلى بنتكم، إني مربينها أحسن تربية. أنا بدي أسألك، شايب عليها البنت اللي عم تعمله من وراكم؟ كونك أخوها ولي أمرها يعني. على العموم أنا راح أمشي، تفرج براحتك. سلام يا صاحبي. على مسار نمو الاقتصاد العالمي نجد انه يدور في وتيره واحده حوالي 3.5% 3.5% المئويه.
لكنه إلى حد ما ارتفع قليلا إلى 3.17 نقطة مئوية، لكن توقعات صندوق النقد الدولي تخفف. شو مالك؟ شو في؟ فيش شيء. كيف عاد فيش إشي؟ احكي شو اللي صاير؟ وين أمل؟ أمل نايمة في غرفتها. نايمة بغرفتها؟ آه. هذا جسمها اللي جوا، أنت عارفة مخها وين؟ شو قصدك يعني مخها وين؟ صح. حكى معي العريس اليوم خالد آه. بيحكي لي إنه بطل. لأنه بنتكم مش مزبوطة. كيف مش مزبوط ولا؟ هسا بورجيكم. قيس قيس قيس، انت شو بتعمل هون؟ بس بتعرفي شو بعمل؟